صباح الخير جميعا. اذا اليوم خيرنا اننا سمحوا نروحوا لابيجو اصونا ال réveil دوكا نطفيه. بينا نروحوا لابيجو انا وخويا سفيان هاو مليح او شانا تيكيات وانا راني نعس في الحوايج. انا في la gare، ماناش في كاراج، انا في la gare نستناو في ال car تاع ابيجو ان شاء الله ونشوفوا الرحلة كيفاش حتكون. سفيان هاو يجيب لنا في تيكيات او يحسب له les valises شحال كاين. سفيان même sac à dos حسبوها، les sacs à dos حسبهم. لا راهو يقول تزيد تخلص 1000 francs. دوك نجي نهضر معاه. voilà، ب 4500 الواحد، زوج صافي 9000، وزيد تخلص ال bagage، كي يرفد لك ال bagage خلصو، والله ما تخلصها وزيد خلصو بلا 4500، دير غير دراهم. اصبر. Pas maintenant là. Quoi? C'est pas. C'est bon. C'est bon. Merci beaucoup. Il y en a 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, voilà, 6. Frère, merci beaucoup. Bon، كنا طالعين، قال لك ما تطلعوش، قال لك مازال. قال لك مازال. وسفيان انا بدراهمك بدراهمك وما تسواش. ما زعما تحب تطيح عندك دراهم وش بعد ما تسواش، ما تطلعش. ما تطلعش. ما تخشك، ما دير والو. نشوفوا شوية la gare هنا، تشري guichet باش تشري les tickets. الله نوت نعمه. هي مصباحنا ندورو من بعد مع الاخر، واش قالوا لنا سفيان؟ واش نديرو؟ ديروا la chaîne، ديروا la chaîne. لازم دير la chaîne. zéro. عاود من ال zéro دير la chaîne باش تطلع في ال car. هيا شوفوها، هاي لك la chaîne باش تطلع في ال car، لازم نعاودو نديرو la chaîne. دوكا حنا ما درناش la chaîne، تسمى نعاودو من ال zéro. هاي صغير، نعاودو من ال zéro. هي جينا نديرو la chaîne، ال bagage تاعنا في هذا ال car، قال لك بصح تقدروا تروحوا في ال car واحد اخرى وال bagage تاعكم يلحقكم من بعد. وهذه هذه مع تزيري ما قروناش عليها. هذه ما قريناش عليها، نروحوا فيها هذه لو كان ساعة. ما رايحين انا نشوفوا في الروضة ناقصه، الروضة راهي ناقصه هذه واللي موراها. Oui, c'est le 8, c'est lui, c'est pas. Non, non, non. اذا انا طلعنا واخيرا طلعت سفيان مازال او طلع سفيان. راهي 10 déjà، 4 ساعات retard، ولفنا احنا هذه في الجزائر. دار وليد دار فتنة عظيمة بين واحد سينيغالي وحده Côte d'Ivoire. قال لهم باللي راح عند هذيك المراة، قال لها باللي كنت تسمعهم، قال لهم باللي c'est nous Sénégal on va prendre la coupe. كنت هولت مقلق. مازالهم مقلقين. دوك شوف. Qui parle du Cameroun. Sinon, le Cameroun, ça ne pas. Mais si on a rien ici. راهم داروا لنا فيلم ما شاء الله. مازال ما رحت انا وانت رحت. سفيان راهو يستمتع بالموسيقى وانا مازال نشوف الفيلم. الرحلة مازال طويلة. الرحلة تاعنا مازالها طويلة. سفيان بصراحة على كل حال قد شوية الصراحة بيت اي سفيان راهو قاوي. واخيرا لحقنا وهبطنا، الشمس والسخانه وشميسه والشتاء، روحتي وفهمها. نستناو ال bagage تاعنا باش يهبطوه، ال bagage تاعنا تاعي. رانا لحقنا parce que الشتاء، قلت لكم الشتاء مقبيله كانت مخلطه، دوكا الشتاء. انا لقينا الطاكسي اللي يدينا l'hôtel. في الخير، في الخير في Côte d'Ivoire. هيا تبعوا، نطلعوا الطاكسي ونشوفوا. احنا لحقنا، شدينا الطاكسي خير من ال car parce que عندنا bagages بزاف. الشتا راهي دايره حاله.